أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. بئس الشراب وساءت مرتفقا. بئس الشراب وساءت مرتفقا. بئس الشراب وساءت
نعم الثواب وحسنت مرتفقا نعم الثواب وحسنت مرتفقا نعم الثواب وحسنت مرتفقا نعم الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثلا رجلين واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا جعلنا لأحدهما
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هنالك الولاية لله الحق هنالك الولاية لله الحق هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا هنالك الولاية لله الحق
أفتتخذونه ولدا